النار في الهشيم لسه من حوالي ساعتين ثلاثه كده ان كريستيانو رونالدو خلاص خلص في النصر السعودي ب 200 مليون يورو في السنه. اولا وبادئ ذي بدء، الخبر ده لسه مش اكيد ولا صحيح ولا دقيق. هو انتشر على اذا بيجي النصر ولا لا. واحد سالني طب يعني قاعد اقول له ما عندي خبر، يقول لي طب كيف نعرف حساب نادي النصر او حساب كريستيانو رونالدو؟ يا حساب النصر بيقول جانا، يا كريستيانو رونالدو يقول قال راح النادي اوروبي. موضوع كريستيانو رونالدو ايش معجلكم؟ اذا وقع مع النصر بيعلن حساب النادي، واذا بيروح لاي نادي اوروبي هو بيعلن. يعني مساله الحماس الغريب في الموضوع، وكل واحد يعطيك خبر ولا واحد يقول لك لا كريستيانو جاي، لا كريستيانو بيلعب في الدوري الاوروبي. كل الناس نعرف انه اولويته هو انه يلعب في الدوري الاوروبي في الشامبيونز. هذه قولا واحدا. اذا انضمام رونالدو إلى نادي النصر ليأتي النجم الكروي البرتغالي ويهدم كل ما حلله في أقل من ثانيتين. قول لنا يا فندم ايه اخر الاخبار انضمام رونالدو للنصر السعودي؟ يكون صريح معك، إدارة النصر ملتزمة الصمت، لم تتحدث حتى الآن عن أي شيء يخص هذه الصفقة. بعد ما شفنا الأخبار اللي بتقول إن كريستيانو رونالدو أصبح قريب جدا من الانتقال إلى نادي النصر السعودي. كلام في الكورة مع أحمد نصر. اعمل لايك للفيديو واعمل سبسكرايب أو اشتراك في القناة وفعل زر الجرس، ويلا بينا نتكلم عن صحة هذا الخبر. في بداية الأمر نقدر نقول سؤال يطرحه الجمهور السعودي لبعضه ويمكن الجمهور الخليجي كله: لماذا النصر السعودي ومش الهلال السعودي؟ هو مش الهلال السعودي قدم عرض قوي من فترة لكريستيانو رونالدو؟ وليه الضربة المرة دي قوية قوي للنادي النصر السعودي؟ وليه الميل قوي للنصر السعودي؟ وهل هيتحقق حلم الجمهور الخليجي بان احنا نشوف النصر السعودي يمتلك كريستيانو رونالدو، وبعد سنة سنتين هنلاقي ان الهلال السعودي يمتلك ميسي ويحصل ديربي في الدوري السعودي ما بين ليونيل ميسي وكريستيانو رونالدو ويكمل معانا التحدي، ولا لا؟ بصراحة أنا شايف إن الانتشار السريع قوي لقيمة كبيرة لكريستيانو زي كريستيانو رونالدو إن ده وراه هدف، أو ده وراه لجنات إعلامية، أو ده لجنات إيه؟ لجن إعلامية، مش عارف. المهم أنا شايف إن الموضوع ده مش طبيعي. الانتشار السريع قوي للخبر ده التفاصيل اللي بتطلع، وتشوف تيشيرتات مطبوعه عليه اسم كريستيانو رونالدو باسم النصر. الموضوع ده صعب، والعرض اصلا مغري. ده العرض مش مغري، ده العرض يجنن. العرض يجنن. 7 سنين، السنه الواحده ب 200 مليون يورو. ده رقم يخلي الشخص العاقل يتجنن. رقم كبير جدا، 200 مليون في السيزون على 7 سنين. رقم صعب ان انت تستوعبه. بس هل ده طموحات كريستيانو رونالدو؟ يعني هل ده شخصية كريستيانو رونالدو؟ عايز اقول لك ان لو كريستيانو رونالدو من الاشخاص الماديه او الاشخاص ان هي بتبحث عن المال، فاقدر اقول لك ان لو كان ده هدفه فكان من ساعه ما خرج من ريال مدريد وهو كان التارجت بتاعه الاول والاخير المال، وكان راح لعب في الدوري الصيني او لعب في الدوري الامريكي في فرقه ديفيد بيكهام. الفرق دي بتدفع فلوس كويس جدا جدا، فبالتالي كان ممكن يتحرك في الاتجاه ده. ولكن انا فاكر زمان كده في سنه من السنين طلع كريستيانو رونالدو قال لك انا مش بفكر ان انا العب في قطر او الامارات او امريكا، عايز انهي مسيرتي باحترامي. الكلام ده يفرح ناس كتير قوي من محبين كريستيانو رونالدو، ويزعل ناس كتير قوي في الخليج العربي. رغم من الخليج العربي انا على ما اعتقد يعني ان كل من هو عربي في جزء نص كده جواه عايز ان كريستيانو رونالدو يحترم تاريخه ويبطل في نادي كبير
والنص التاني شايف انها تكون صفقة غير عادية ونقلة كبيرة جدا، ان قيمة او منظومة رياضية كاملة متكونة في لاعب اسمه كريستيانو رونالدو هينتقل بكل الجماهيرية الجبارة دي عند الدوري السعودي. وده هيكون تسويق كبير جدا او سبب كبير جدا، او نقدر نقول من اهم الاسباب اللي هتساعد على ان ملف مصر واليونان والسعودية على استضافة كاس العالم تقريبا 2030. فبالتالي كل اللي انا اقدر اقوله ان في وقت من الاوقات او في لحظة من اللحظات انت بتكون سعيد بالخبر، ولكن لو انت زي حالاتي شجع ومن اهم المشجعين لكريستيانو رونالدو، نقدر نقول ان صعب عليا قوي قوي بكل التاريخ اللي عشته مع كريستيانو رونالدو ده، واللحظات اللي كبرت فيها مع كريستيانو رونالدو، والاحلام اللي انا عشتها واقع مع كريستيانو رونالدو. ودايما دايما كريستيانو رونالدو مديك الحافز ومديك الايمان بنفسك ومديك ان دايما عندك الاراده والاثبات، لان المنافس دايما بتاع كريستيانو رونالدو هو لاعب خلق بموهبه جباره، ما سعاش ان يوصل لها، ما تعبش فيها، ما تعبش في الموهبه بتاعته، هو ربنا خلقه كده. على عكس كريستيانو رونالدو زيه زي اي حد. لما تشوف ان كريستيانو رونالدو ابتدى من لا شيء، اسره بسيطه فقيره، تمرين، التزام، تركيز، قدم كل حاجه في الكوره كريستيانو رونالدو. عايز تشوف النسخه المهاريه الغير عاديه من كريستيانو رونالدو؟ اتفرج عليه في مانشستر يونايتد سيزون 2009 2008 و2007 2006. اتفرج انت من 7 لحد ما انت طالع كده ل9 في مانشستر يونايتد. عايز تشوف النسخه اللي تقدر تمتعك وترقيص ومهارات غير عاديه؟ كريستيانو رونالدو. عايز تشوف النسخه بتاعه كريستيانو رونالدو في التصويب من الشمال لليمين، من قريب لبعد نص الملعب، لأقرب من نص الملعب، لخط ال 18، للبعيد، للزاويه الميته، للزاويه الحيه، للصعبه السهله؟ اتفرج عليه من طول مسيره حياته. الارقام الاعجازيه اللي صعب اي حد يحققها. هقول لك على حاجه، ليه كريستيانو رونالدو؟ انا بالنسبه لي اليورو بتاع البرتغال ده من اقوى البطولات او من احسن البطولات او من احسن الانجازات على مر التاريخ، لان دولة بالكامل لا تمتلك تاريخ في كرة القدم اصبح عندها تاريخ بسبب كريستيانو رونالدو. على عكس خالص الارجنتين، فالارجنتين عندها في جيبها 14 بطولة كوبا امريكا، عندها 2 كاس عالم، فهي اصلا دولة ذو بطولات، غنية بالمنافسة، عندها كتير من الدوافع، عندها كتير من الناس اللي بنت تاريخ، او عندها كتير من الحاجات اللي تقدر تسند عليها حتى لو ميسي مش موجود. فبالتالي كل اللي انا اقدر اقوله ان لا، كريستيانو رونالدو الانجازات بتاعته صعبة، لانه من المفروض ان لاعب زي كريستيانو رونالدو ده هو عادي زينا، بس اجتهد، صنع المستحيل، استمر لسنوات طويلة جدا في المنافسة. فيصعب عليا قوي ان في الاخر الاقي ان كريستيانو رونالدو موجود في النصر السعودي، مش تقليلا من النصر السعودي، ولكن يا جماعة ده كريستيانو رونالدو. انت حد كان يقدر يتخيل ان الملك وهو على العرش تبقى دي نهايته؟ طيب بالمناسبة، واللي نقدر نتكلم فيه انها مش نهاية سيئة بالمرة، هي ليها جوانب ايجابية كتيرة جدا، زي مثلا ان الدوري السعودي ده امكانياته رغم القوة اللي هو فيها بس على المستوى الاوروبي مش زيه، فيمكن نقول ان معدل التهديف بتاع كريستيانو رونالدو هيكون اقوى بكتير. زي مثلا هتلاقي ان حضرتك كده كريستيانو ممكن في السيزون الواحد يسجل 30 جون، 34 جون، 50 جون، عادي جدا. لو خد دوري ابطال اسيا مع النصر السعودي هيكون اول لاعب معاه دوري ابطال اوروبا ودوري ابطال اسيا. طيب تاني،
ممكن يكون الهداف يعني في وسط العرب مثلا، يجيب مثلا 50 جول، يتفوق على حمد الله اللي جاب 42 جول في موسم، تحصل عادي برضه. فهي ليها جوانب كتيرة، ويزود رصيده من الأهداف، لأن كريستيانو رونالدو حط أي أرقام في خيالك، هات أي رقم لعدد أهداف، لعدد مشاركات، لعدد بطولات، هتلاقي كريستيانو رونالدو. يعني حط أي رقم قدامك، عدد دقايق، عدد أهداف، هتلاقي كريستيانو رونالدو. هداف المنتخبات، هداف دوري ابطال اوروبا، هداف الدوري الاسباني، هداف ريال مدريد، هداف مانشستر، حط هداف كتير، حط هداف، اكتب اي هداف هتلاقي كريستيانو، حط اي رقم هتلاقي كريستيانو. صعب. هتقول لي مش هداف مانشستر يونايتد ولا اليوفي؟ لا، خد هداف الدوري في هنا وخد هداف الدوري هنا. مش شرط يكون هداف التاريخي لكل النادي اللي لعب فيه، لان هو ده العمر ليه احكام. لكن في عز ما هو منطفي وفرقه مانشستر يونايتد مش شايفه قدامها، الراجل سجل 18 جول، اللي كان في ساعتها في السيزون ده هداف الدوري 22 جول، يعني فرق اربع تجوال بس. يعني نقدر نقول ان كريستيانو رونالدو حقق المعجزه. ولما يجي لك مدرب اول حاجه يحب يكسر عين النادي ويقول انا موجود، يكسر نجم الفريق اسمه إيريك تين هاج، لا يفقه شيء عن كرة القدم، تاريخه كله 2 دوري هولندي، اللي كريستيانو رونالدو اصلا يفك بطولات، بس مش مشكلة. فكرة ان كريستيانو رونالدو في السعودية هتكون عامل قوي وحفاز جدا قصاد الملف اللي بيقدموه كذا دولة، وحاطين معاهم كده اوكرانيا بحيث الناس تتعاطف معاهم عشان اوكرانيا في الحرب، فنعمل هناك كاس عالم والكلام اللي انتوا عارفينه ده طبعا عشان خاطر يستعطفوه. لكن السلاح هيكون قوي جدا ان وجود كريستيانو رونالدو في الدوري السعودي، ويكون سفير السعودية في كاس العالم، هتكون من اهم الاسلحة القوية لاستضافة كاس العالم السنة دي. هل الصفقة تمت؟ والسؤال اللي أنا أصلا كنت بادي بيه الحلقة، الصفقة أنا من وجهة نظري مستحيل تتم، وإن يعني إن بارك الأسبانية وإن أكتر من صحف إنجليزية بتتكلم عن الموضوع ده، فأنا شايف إن دي ضغط إعلامي على كريستيانو رونالدو، بيشوفوا رد فعل الناس. الموضوع حتى إدارة النصر السعودي متكتمة على الموضوع، وعايز اقول لك ان هي بتحاول تراضيه بأي طريقة، كل الطرق الممكنة. كريستيانو رونالدو مكتوب له انه يقول اي حاجة، وحرفيا كل طلباته اوامر، حرفيا، بس كان هو ولا مدير اعماله. فبالتالي كل اللي انا اقدر اقوله ان عمر ما كان تركيز كريستيانو رونالدو على المال، طول عمر كريستيانو رونالدو تركيزه على الارقام القياسيه. وفي لقاء ما قال ان هو نفسه ينهي مسيرته بكرامته. متضايق ان الرحله خلصت، زعلان جدا ان انا بتكلم على نهايه كريستيانو رونالدو. ما كنتش هيجي في بالي ولو للحظه ان انا اشوف كريستيانو رونالدو بينهي مسيرته. انا وانا بلعب بلاي ستيشن كنت بلعب بكريستيانو رونالدو في اي فرقه بمسكها لحد ما يوصل معايا 42 سنه وبلعبه وبخليه نجم الفريق، وكان بيأدي معايا اجمل اداء. ودائما وابدا شايف كريستيانو رونالدو افضل من انجبت الكره، وشايف ان الكره ما انصفتوش. يا راجل ده حتى الفيفا السنه دي عايزه تدي ذا بيست لميسي بدون تصويت، وسربت الخبر بتشوف مردوده على الجماهير هيكون ايه. هل الناس هتكون متضايقه ولا هل الناس هتكون مبسوطه؟ الكره عمرها ما نصفت كريستيانو رونالدو، عمرها ما نصفت كريستيانو رونالدو. والبالون دور راحت لميسي من اكتر من موسم وهو ما عملش حاجه فيها. يعني عايز اقول لك اخر بالون دور خدها ميسي خدها على ايه؟ عمل ايه؟ اكتب لي في الكومنت انجازات ميسي كانت ايه؟ كانت ايه انجازات ميسي اخر بالون دور خدها؟ وكانت ايه انجازات ميسي سنه 2012 2013؟ كان مصاب طول السيزون. قول لي ايه انجازات ميسي عشان ياخدها؟ السنه اللي رونالدو حقق فيها اليورو اوروبا وكان هداف الدوري الايطالي، يا عم خرج من الشامبيونز ليج مش مشكله، ما خدهاش وخدها لوكا مودريتش اللي وصل فاينل كاس العالم ودوري ابطال اوروبا بس. ما كانتش منصفه ابدا. وحاسس ان في توجه كبير جدا تجاه كل ذو سلطه في كره القدم
ان كريستيانو رونالدو انت يعني خلاص بيحاولوا ان هم ينهوا المسيره وبيفضوا المساحه لميسي، وكأن في ميسي في لقاء قبل كده قال لك ان ما سألوه يعني مين افضل لعيبه بعدك يا ميسي، هل سواريز، نيمار، وسألوا قالوا له كوتينيو تقريبا او حاجه في البرازيل مش فاكر. فالصحفي بيهزر كده وبيقول له معلش نسيت لاعب صاحب رقم 7. فراح ميسي قال له يعني تقصد كريستيانو؟ فكريستيانو انا ما ذكرتوش ولا هذكره لان كريستيانو بيتساوى معايا في تصنيف كأفضل لاعبي في تاريخ كرة القدم. فبالتالي مؤلمة جدا بالنسبة ليا ان انا اتكلم على نهاية كريستيانو رونالدو، مؤلمة جدا على ناس كتير زيي، صعبة جدا، بس ده حال كرة القدم. اتمنى ان الصفقة ما تتمش، اتمنى ان الصفقة دي تكون في شنك. شهر واحد لسه ما جاش اصلا ويناير هيفتح دراعه وهنشوف ايه الفرق اللي ممكن تكون مهتمه بكريستيانو رونالدو. شفنا تشيلسي، شفنا ارسنال، شفنا اي سي ميلان، شفنا مؤخرا بايرن ميونخ، وان شاء الله وباذن الله يكون مكان كريستيانو رونالدو في احد اهم الفرق في دوري ابطال اوروبا. وبكده اكون انا خلصت كلامي عن انتقال كريستيانو رونالدو للنصر السعودي. لو بتتفق معايا بتلايك، لو مش بتتفق معايا اكتب لي في الكومنت ايه اللي انت معترض عليه. كان معاكم احمد نصر، الى اللقاء.